السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لا فيديو ان شاء الله في هاد لا فيديو غادي نكملو الموديل ديال اناليز دو سيركوي ا كورون كونتينيو. اول حاجه غنعرفو شنو هي لا ريزيستونس اللي هي المقاومه باللغه العربيه. لا ريزيستونس est un composant électronique. شنو الدور تاع ريزيستونس le rôle de la résistance est limiter l'intensité de courant électrique dans un circuit. هو كيحد لينا بالانتنسيتي دو كورون في واحد السيركوي. كتبوا التعريف كما قلنا ريزيستونس دان كومبوزون الكترونيك. الغول تاعو imiter l'intensité du courant électrique dans un circuit. السيمبول تاع الريزيستونس هو هذا اللي كتشوفوه على اليسار. الوحده تاع الريزيستونس اللي هي الاوم. نشوفوا دابا لا لوا دوم. عندنا في لا لوا دوم عندنا لا طونسيون ايغالا لا ريزيستونس فوا لا كورون. الا بغينا نجبدو مثلا لا ريزيستونس عندنا R ايغالا U على I. لا طونسيون على الكورون. لا ريزيستونس. ناخدو واحد بتي اكزامبل. عندنا ان شيما فان جينيراتور فان ريزيستونس عندنا لون ان لون. الجينيراتور مثلا ناخدو 12 فولت. جينيراتور او قطب موجب وقطب سالب. عندنا ار عندنا واحد الكورون اللي خارج من الجينيراتور اي ايغالا 4 امبير. عندنا اون لومب ال. حنا بغينا كالكولي ار. غنعرفو ار معندناش ار. غنجبدوهم انطلاقا من لا لوا دوم. عندنا اي ايغالا ار فوا اي. اذن ار تيغال لا طونسيون على لو كورون. لا طونسيون شحال عندنا 12 فولت و لو كورون عندنا 4 امبير. 4 إلا قسمناه على 12 إلا قسمناه 4 غادي تعطينا 3. إذن 3 أوم. R est égal à 3 أوم. دابا غنشوفو لي مونتاج إلي شيما. غنشوفو الأنواع تاع لي مونتاج اللي عندنا مونتاج اون سيري. عندنا مونتاج باراليل. نشوفو نتعرفو غنرسمو واحد الشيما ونتعرفو على مونتاج اون سيري كيف داير. عندنا ناخدو هنا R1 هنا R2 هنا R3. يعني اللي شفنا هاد لي ريزيستونس راه كاينين اون سيري يعني متابعين. عندنا مثلا واحد الكورون اي فهاد لو سيركوي كيمشي كيدخل لينا ال R1 من بعد عاد تيدوز ال R2 عاد تيدوز ال R3. يعني غاديين في نفس لو سيركوي متابعين. نفس الكورون اللي تيدخل هنا هو اللي تيدخل هنا هو اللي تيدخل هنا. بالنسبه لا طونسيون اللي كاينه هنايا عندنا مثلا هاد لا طونسيون او اللي كاينه هنايا اتيغالاش اتيغال هاد لا طونسيون اللي كاينه هنا بليس هاد لا طونسيون اللي كاينه هنا بليس هاد لا طونسيون اللي كاينه هنا. مثلا ناخدو هنا في توتال هنا في 1
V2 V3. هاد في توتال نبداو بها هي الاولى. في توتال est égal اش كيف ما قلنا عندنا هاد لا طونسيون توتال في توتال est égal اش est égal à V1 plus V2 plus V3. في توتال est égal V1 la tension اللي كاينه au borne de résistance R1 plus V2 la tension اللي كاينه au borne de résistance R2 plus V3 هي la tension اللي كاينه au borne de résistance R3. بالنسبه لا كورون اي توتال est égal اش يعني الكورون اللي غادي من هنايا مثلا هاد لو كورون هذا اللي غادي من هنا اي توتال راه هو اللي تيدخل هنا اي ان هو نفسه اللي تيدخل هنايا الار 2 هو نفسه اللي تيدخل الار 3. يعني لا طونسيون ما كيتبدلش نفس عفوا لو كورون ما كيتبدلش نفس الكورون اللي خارج من الجينيراتور هو اللي تيمشي ليهم كامل تيمشي لار 1 وتيمشي لار 2 وتيمشي لار 3. يعني عندهم نفس لو كورون يعني اي 1 est égal à I2 est égal à I3. عندنا لو كورون اي توتال هو كيساوي لينا لو كورون اي 1 لو كورون اي 2 لو كورون اي 3. يعني الكورون توتال يعني راه هو نفسه اللي هو نفسه الكورون اللي داخل ار 1 هو نفسه اللي داخل ار 2 هو نفسه اللي داخل ار 3. ندوزو دابا ل ار ايكيفالونس. ار ايكيفالونس ديال هاد لا ريزيستونس 3 اش كتساوي لينا؟ كتساوي لينا ار 1 بلس ار 2 بلس ار 3 بلس على حساب لي نومبر دي ريزيستونس اللي عندنا. علاش درناهم ار 1 بلس ار 2 بلس ار 3؟ ار ايكيفالون فاش كيكون عندنا مونتاج اون سيري وبغينا نحسبو ار ايكيفالون كنجمعوهم كنديرو ار 1 بلس ار 2 بلس ار 3 لا فالور تاع ار 1 بلس لا فالور تاع ار 2 بلس لا فالور تاع ار 3 كنحسبوهم باش نديرو هنايا لا سوم ديالهم. ندوزو دابا المونتاج اون باراليل نشوفو الشيما تاع مونتاج اون باراليل. ناخدو نفس لي ريزيستونس ار 1 ار 2 ار 3 كيف ما كتشوفو هاد لي ريزيستونس اون باراليل ماشي بحال هادو اون سيري متابعين هادو اون باراليل يعني كل وحدين برونشين اون باراليل كل واحد وحده بوحدها. عندنا مثلا لو كورون نبداو اول حاجه لو كورون اللي خارج من هنايا اي توتال غيدوز لينا هنايا. كاين عندنا واحد الكورون اللي غيهبط هنا وكاين عندنا واحد الكورون اللي غيمشي. هاد الكورون اللي غيهبط هنا غنسميوه اي واحد هو الكورون اللي كيدخل ريزيستونس. الكورون اللي غيمشي لينا منه غيهبط عاوتاني لهذا غنسميوه لو كورون اي 2. وكاين عندنا الكورون اللي غيبقى عاوتاني غيمشي لينا ل 3. يعني الكورون توتال مثلا كيتقسم كيمشي منه واحد الجزء منه كيمشي لاي 1 كيمشي للريزيستونس الاولى والجزء الثاني كيمشي للريزيستونس الثانيه والجزء الثالث كيمشي للريزيستونس الثالثه. يعني الا بغينا نحسبو الكورون توتال est égal اش est égal à I1 plus I2 plus I3 ولا صوم تاع هاد الكورون اللي داخل R1 واللي داخل R2 واللي داخل R3. نمشيو لا طونسيون. لا طونسيون في توتال est égal اش عندنا لا طونسيون او بورن ديال هاد الجينيراتور مثلا هي 12 فولت. يعني هاد ملي كيكون عندنا المونتاج اون باراليل كيكون نفس لا طونسيون اللي كاينه هنا هي اللي كاينه هنايا اللي عاوتاني نفس هي اللي كاينه هنايا. هاد لا طونسيون في توتال راه هي نفسها اللي كاينه هنايا في في 1 اللي كاينه هنا عاوتاني في 2 هنا في في 3. علاش؟ حيتاش مونتاج اون باراليل. هنا في اون سيري كاين العكس. يعني في اون سيري الا بغينا نحسبوا لا طونسيون كنديروا لا سوم طونسيون في 1 بلس في 2 بلس في 3. هنا عندنا لا طونسيون متساوي في 1 بلس في 2 عفوا في 1 est égal à في 2 est égal à في 3. يعني عندهم نفس لا طونسيون. الاختلاف اللي كيكون في المونتاج اون سيري في مونتاج اون باراليل هو لا طونسيون ولا كورون. هنا كيكون عندهم الكورون متساوي وهنا كيكون عندهم العكس كيكون عندهم لا طونسيون اللي متساوي. غنمشيو غنحسبوا ار ايكيفالون.
ار ايكيفالون تيغال اش تيغالا اول حاجه غنحسبو هاد لي دو، هاد ريزيستونس بجوج، عاد نحسبو اللي غيخرج لينا من هاد لي دو مع هاد ريزيستونس. عندنا ار ايكيفالون تاع لي ريزيستونس تيغالا ار ان هاد الاولى فوا ار دو هاد الثانيه على اش على ار ان بليس ار دو على هادي بليس هادي. فاش غنحسبو هادي عطينا ار ايكيفالون ديال واحد و جوج ديال هاد ريزيستونس الاولى و الثانيه، يعني حسبنا لها الايكيفالونس ديالها. باش غنحسبو الار ايكيفالون طوطال ديالهم كاملين غنديرو هادي ار ايكيفالون ديال واحد و جوج اللي غنحسبوها، عطينا واحد الفالور ملي غنحسبوها هنا غتخرج لينا واحد الفالور مثلا، غنجيو غنحطوه هنايا بلاصه ار ايكيفالون واحد جوج وغنضربوها في لا ريزيستونس 3 على ار ايكيفالون ديال واحد جوج بليس لا ريزيستونس 3 غتخرج لينا ار ايكيفالون طوطال ديالهم كاملين ديال هادو بثلاثة. دابا غنمشيو غنشوفو واحد ليكزومبل في مونتاج سيري وواحد اكزومبل اخر ان شاء الله في المونتاج اون باراليل.